امسح وجهك من تصلي على محمد وآل محمد. معلومة الكثير غافل عنها، شارك المقطع فإن الدال على الخير كفاعله. اليوم الكثير من يصلي على محمد وآل محمد فقط يصلي بدون ما يعمل أي شيء، لكن حين ما يعلمنا رسول الله صلى الله عليه وآله هذه الكيفية، رسول الله صلى الله عليه وآله يعلمنا يقول من تصلي على محمد تمسح على وجهك وتمسح على قلبك. شنو اللي أحصله يا رسول الله إذا سويت هذا الفعل؟ إذا مسحت على وجهك أول شيء فإنما تنقى وتطهر وتبيض وتحسن، يعني يزيد جمالك، وتزيل عنكم ضيق صدوركم. هاي كلها تحصلها شوكت؟ من تصلي على محمد وآل محمد تمسح على وجهك. وإن تطهير الصلاة على محمد وآل محمد لقلوبكم من الغل والضيق والدغل أشد من تطهيرها لثيابكم. فاليوم حين ما تصلي على محمد وآل محمد شنو اللي يسوي؟ تمسح على وجهك وتمسح على قلبك حتى لا يفوتك هذا الأجر العظيم.